Ja, ich denke, wir haben grundsätzlich ein gutes Spiel gemacht. Wir haben in der ersten Halbzeit schon eine hundertprozentige Torchance vergeben. Ich denke, die zweite Halbzeit die war noch besser. Wir haben gleich nach der Pause eine Möglichkeit, haben dann, denke ich, ab dem Schluss noch nach dem 1-0 Möglichkeit, das zweite Tor zu erzielen. Und dann waren wir am Schluss nicht ganz so oder nicht ganz bis zum ganz am Ende des Spiels den Fokus gehabt oder waren zu offensiv. Haben dann noch das Gegentor bekommen. Aber grundsätzlich war es ein guter Auftritt. Es war für uns natürlich auch schwierig, die Luftfeuchtigkeit ist ganz anders als bei uns. Die Spieler haben alles rausgehauen. اعتقد ان احنا عملنا في المجمل ماتش كويس. الشوط الاولاني كان عندنا فرصه وفرصتين في منتهى الخطوره، جوان حقيقيه، فرص حقيقيه. الشوط الثاني كنا كمان افضل، سيطرنا على المباراه، اضعنا اهداف كمان اول دقيقه في الشوط الثاني، نزلنا ضيعنا جون، مركزين من اول دقيقه في الشوطين. الشوط الثاني بنضيع، جبنا جون، ضيعنا بعد الجون كمان الاولاني، كنا ممكن نجيب 2-0. للاسف لعبنا بشكل في اخر 5 دقائق كنا بنهاجم زياده عن اللزوم وكنا المفروض نقف شويه، فده كلفنا جون، ورغم كده برضو ضيعنا بعدها جون كان ممكن نتقدم بيه. لكن في المجمل نتيجه 1-1 قد تكون مرضيه في العام لها بره ارضنا، مع اعتبار الجو رطوبه عاليه هنا جدا، درجه الحراره برضو مش زي عندنا في بلدنا. لكن كل ده بنحطه في الاعتبار، نقول ان النتيجه ممكن نقبلها، لكن طبعا بالنسبه للفرص اللي اتاحت لنا النهارده كان المفروض نكسب. يعني Karim hat auch eine riesige Torchance, hat eine gute Bewegung gemacht in die Tiefe und hätte Tor schießen können und سعداء جدا بعودة كابتن عمرو السولية لينا. كابتن عمرو خبرة كبيرة جدا، نزوله عمل هدوء في نص الملعب، قدرنا نسيطر أكتر، عمل أداء هايل من ساعة ما نزل، وإحنا سعداء جدا بخبرته بأدائه النهاردة. كريم كمان النهارده عمل ماتش كويس، تحرك كويس جدا في الكرة، أضاع فرصة 100% محققة بتحركه الرائع في العمق. لكن برضو إحنا سعداء بعودة كريم التدريجية للمباريات كجناح مهم جدا للنادي الأهلي.